هسه حتى بنين، والله بنين هسه أنا مو قصة هاي، بس يعني الصراحة لا تثقين هواي بأي شخص حتى لا شوف خطيب، يعني هي رجولتنا ما قاعد نثق بيها. ايه، شوف لا تثقين هو بكريم رجلي حواس. والله رجلي، كريم وعندي حواس اثنين لا جهال من تثقين عنده بيه. وراح اتزوج عليه وخاني. بنين لا رجلي. تثقين بكريم وبعقد حواس. محكمة وعقد ايه، من سيد. هسه اقول لك. اي والله، يعني شوفوا انا هسه انا مو اختك، اني رجلي وعقد محكمة وعقد سيد ونايمة بالمستشفى بطويرج وراح اتزوج عليه وحدة ثانية. كيف يعني مجرد خطيب؟ والله وناس حتى لو لابسه حلقات، يا ما ناس لابسه حلقات. وانا هسه من فصله يقولون ها ليش انفصلتي؟ اكيد لقى وياك واحد، اكيد سويتي شيء، ما يقولون هيك انفصلت لله. فعلا عبالها هي اللي حكي الناس، ناس ما ترحم. صح، زينب كلامها كله صدق ترى، والله كلامها منطقي والله. والله اذا هسه قلت الواحد احبك وما ادري شنو، باكر عقبه اذا عافني يقولون اخذ اللي يريده وعافها، على طرف لسانهم هاي. بنين، شنو رأيك على كلام زينب؟ أنا عفوا بختي للزمن، يعني ما أحكم على ياهل يجي، اللي بيه خير الله يسوي، ما بيه خير يبعده.